السلام عليكم. اليوم باش نعملوا درس لوغاريتم نيبيريان، باش نعملوه فيرسيون باك تكنيك، على خاطر الباك تكنيك ما يعملوهش، يعملوه بلوتو قبل ما يخدموا الانتجرال. دونك الفيرسيون هذيا تتسمى باك تكنيك. باهي، واليوم معنا سي بي 10 باش يكون ان انفيتي تيموان باش يخدم معنا الكور الكل. مرحبا سي بي 10. مرحبا. باهي، اول حاجه باش نحاولوا نفهموا واش معناها لوغاريتم نيبيريان. اول ايتاب لازمني نعرفها انه اول ما بدينا نخدموا في لي بريميتيف. كي جينا نخدموا في لي بريميتيف خدمنا لي بريميتيف تاع 1 sur t à la puissance n، وال 1 sur t à la puissance n لقينا انه البريميتيف نتاعها هي 1 sur moins n plus 1 t à la puissance moins n plus 1. هذا خدمناه في الدرس نتاع البريميتيف. باهي سي بي 10 نحاولوا انا وياك توا نبدلوا الان هذيك نحطوها t à la puissance 1 بالذات 1. يعني انا نعرف 1 sur t اللي هي 1 sur t à la puissance 1. باهي، باش نحاول نحط à la puissance 1 لهنا ونجرب البريميتيف نتاعي لهنا، نجرب البريميتيف نتاعي. تراه باش تعطيني لهنا 1 sur شكون 1 sur moins 1 plus 1 moins 1 plus 1 c'est égal combien هذايا 0 صحيح. 1 دونك sur 0 ما نجموش دونك و t à la puissance 0. دونك لهنا سي عندي 1 sur 0 اللي هي ما نجمش نعملها. باهي، دونك ماتيماتيكمون سي با بوسيبل اني انا نحط 0 في الدينوميناتور. باهي، دونك لهنا فما نيسيسيتي انه نلقاو فورمول تعطينا البريميتيف نتاع 1 sur t اللي هي اول حاجه تعرضنا ما نجموش نعملوا لها البريميتيف نتاعها. باهي، donc la définition du logarithme népérien c'est la primitive تاع شكون de la fonction. مره هذه باش نقلب بالاكس de la fonction 1 sur x. c'est bon sur 0 plus l'infini. لهنا ناكد على حاجه 0 plus l'infini مازلت ما حكيتش عليها، مي 1 sur x عنها اللي نعرفوه انه الدومين نتاعها سي دومين دو كونتينيتي نتاعها سي ار ايتوال، ونعرفوا البريميتيف ما نجم نحسبها الا ما تكون ديجا الفونكسيون نتاعي كونتينيو في الدومين هذاك. سوف كو الدومين بيدو ما لازموش يكون مقصوص. اش معناها ما لازموش يكون مقصوص؟ يعني انا تو كي نغزر 1 sur x اللي كونتينيو سور ار ايتوال، ار ايتوال اش معناها؟ يعني مقصوص في الزيرو هكا ولا؟ باهي، دونك انا ما نجمش نخدم على الشيرتين بحكم اللي عندي من الموا لانفيني زيرو وحده ومن زيرو بلس لانفيني وحده، اون لوا بارمي لي لوا نتاع البريميتيف ما نجمش نخدم البريميتيف في انترفال مقصوص. دونك هنا باش نخدموا على 0 بلس لانفيني ونقولوا اللي هي سي لا بريميتيف دو 1 sur x sur 0 بلس لانفيني كي سانول وين كي سانول كي سانول اون 1. هنا نربح حاجتين. الحاجه الاولى بون ما ننساش اللي انا كي باش نكتب الالين راهو باش تكتب الين دو اكس بالطريقه هذه، والا لوغ دو اكس والال ماجيسكول. ونأكد على ال ماجيسكول خاطر لوغ ديسيمال موجوده في الدنيا، ال بالال مينيسكول اللي ماهيش هي بيدها لوغ نتاعنا احنا، ماهيش لو لوغاريتم نيبيريان. باهي، نرجع تو كي قلنا احنا قبيليكا كي سانول اون 1 لهنا نقصد اش معناها؟ نقصد انه الين دو 1 ايغال 0. هذه الحاجه الاولى اللي نربحها. الحاجه الثانيه شنو نربح؟ يعني كي نغزر انا اش قال لي سي لا بريميتيف دو 1 sur x هكايا ولا؟ دونك كي نقول انا بريميتيف دو 1 sur x اش معناها؟ ça sous-entend اي سي بي 10 اسمه 1 sur x défini et continu et dérivable في 0 بلس هكاك. اي في 0 بلس l'infini. اي دونك x on lui associe 1 sur x. شبيه elle est définie, elle est continue, elle est dérivable sur 0 plus l'infini. دونك لهنا احنا متفقين على ثلاثه حاجات بحكم اللي الديريفابيليتي هي اقوى حاجه موجوده عندنا. دونك احنا متاكدين انه الفونكسيون تاعنا elle est continue et elle est dérivable sur 0 plus l'infini. اكثر من هكاك سي بي 10، اكثر من هكاك سي بي 10. يعني انا كي ناخذ ln دو اكس ونعمل لها الديريفي نتاعها شنو نتحصل على شنو؟ هي 1 sur x. صحيح، على خاطر علاش احنا قلنا 1 sur x هي البريميتيف نتاعها هو ln دو x. دونك الديريفي دو ln دو x هي 1 sur x. باش نحاولوا نفهموا درسنا مليح باش نخدموا on va poser en fait f de x égale ln de x. donc الفونكسيون اللي احنا باش نقراو عليها on va la poser ln de x. باهي، هنا فما حاجه مهمه برشا لازمني نعرفها. اللي
كي باش نعمل ليتود نتاع الالان راني باش نعملها كيما قرينا لي فونكسيون تاعنا القدم. اش معناها؟ يعني اول ايتاب باش نخدم كونتينيتي ديريفابيليتي، بعد باش نعمل فارياسيون ونشوف كان حتى البيجيكسيون نتاعها. باهي دوا اجا نشوف مع بعضنا. احنا اش قلنا قبيليكا؟ قلنا الان دو اكس اللي شنيا؟ اللي ديريفابل وين؟ sur 0 لا sur 0 plus l'infini. باهي en fait مادام اللي قلت لي ديريفابل دونك نقصد انا اوتوماتيكمون اللي elle est définie, elle est continue. Bon, domaine définition حطيناه mais زاد يعني معطى يولي ان elle est continue. باهي هذه هي الحاجه الاولى. نقولوا توا et pour tout x appartenant à 0 plus l'infini et pour tout x appartenant à 0 plus l'infini ونجي نعمل توا ديريفي نتاع f de x f prime de x اللي هي شكون؟ سي لا ديريفي دو ln de x هكايا ولا؟ واحنا قلنا ديريفي نتاع ln de x هي شكون؟ هي 1 sur 1 sur x. لو كان نجي نشوف توا الفوقانيه 1 sur x الفوقاني اللي ستريكتومون بوزيتيف خاطر 1 هاك ولا؟ والوطاني سي ب 10 الاكس وين موجود اهو؟ 0 plus l'infini donc positif. Donc strictement positif. وهنا اش تعطيني الكل اللي ستريكتومون بوزيتيف. لهنا اوتوماتيكمون فما حاجه مهمه اللي هي شنو هي؟ انه ln de x elle est continue strictement شنو هي؟ elle est strictement croissante sur 0 plus l'infini. باهي مادام كونتينيو مادام strictement croissante هنا باش نربح حاجه مهمه برشا، باش نربح البيجيكسيون. دونك الفونكسيون تاعي elle est bijective. مانيش باش نحكي بور لانستون على البيجيكسيون سوف كو باش جو في مانتيريسي على الكوتي نتاع strictement croissante. باهي انا ديجا الفونكسيون تاعي اللي كونتينيو دونك كي باش ناخذ انا اصغر من البي ونعرف اللي انا الان الي سي اون فونكسيون كي كرواسونت دونك اوتوماتيكمون ln دو ا باش تقعد اصغر من ln دو بي. كيف لو كان ناخذ ا اكبر ستريكت من البي سي ايكيفالون بلوتو سامحوني لان ايكيفالون ln de a اكبر ستريكت من ln de b. هذا جرة السونس دو فارياسيون، جرة البيجيكسيون اللي قلنا باش نفسروها من بعد. جرة البيجيكسيون لو كان عندي a égale b c'est équivalent à ln de a égale ln de b. دونك لهنا 3 مانيبيولاسيون جوست جايين من السونس دو فارياسيون برك نتاع الفونكسيون تاعنا. حاجه اخرى مهمه فقنا بها قبيليك، فقنا انه قلنا ln de 1 égale شنيا؟ égale 0. دونك مادام elle passe par 0 دونك فما حاجه بوزيتيف ولا نيجاتيف. Donc, elle va changer de signe. ولا أنا غلط؟ C'est bon? Donc, أول étape لازمني نعرفها إنه ln de x عنده déjà un tableau de signe معروف. أول حاجة لهنا باش نحط هنا x هنا ln de x. به هنا عندي 0 وعندي دوبل بار خاطر الدومين نتاع ln de x c'est 0 plus l'infini ouvert. عندي لهنا plus l'infini. قلنا il s'annule وين احنا؟ قلنا il s'annule وين؟ لا في الان دونك لهنا 1 لازمك تعرف اللي لهنا خلينا نحطوها بكولور اخرى ما يسالش. ln de x بين ال0 وال1 الى نيجاتيف وبين ال1 والبلس لانفيني ln بتاعنا الى بوزيتيف. اش معناها لهنا؟ يعني سي a appartient à plus l'infini عندي ln de a strictement positif. ou si a appartient 0 1 راه حط في بالك اللي ln de a il est strictement négatif. Prochaine étape هي ان نتعرفوا على الريبريزونطاسيون غرافيك نتاع ln de x. en fait تجي تشوفها هي هذا اللي قدامنا سي الكورب هذا اللي اون فيولي سي لا ريبريزونطاسيون غرافيك de la fonction ln de x ولا لوغاريتم نيبيريان. شوف ديجا تتعدى منين لهنا هاي تتعدى من البوان دابسيس 1 دونك ln de 1 égale 0. لاحظ اللي بين 0 وال 1 في السيكتور هذا الكورب نتاعي اللي تحت l'axe donc f de ln de x il est négatif. و à partir من 1 plus l'infini لاحظ انه الكورب نتاعي فوق l'axe donc على هيك ln de x est strictement positif الغاديكا. باهي باش نحاولوا توا نشوف الحاجات اللي نجموا نتعلموها من الجرافيك نتاعنا. باهي اول ايتاب ثبت معايا مليح لهنا وقت اللي قاعدين احنا نقدموا البلس لانفيني الكورب نتاعنا باش تقعد طالعه لفوق باش تقعد طالعه حتى بلس لانفيني. لهنا شنو نقصدوا بها؟ نقصدوا انه الليميت lorsque x tend vers plus l'infini نتاع ln de x باش تكون ايجال شكون ايجال بلس l'infini. متفقين ولا؟ هذوما سو سون لي دي ليميت يوزوال اللي راهو لازمنا نكونوا بعد حافظينهم يعني اون نا با لي ديمونطري وقت اللي باش نجاوبوا في الاسئله نتاعنا. باهي ثاني حاجه
نزيد نشوف لهنا تو انا لهنا بحث شكون بحث الزيرو نلاحظ اللي الكورب نتاعي هابطه لوين هابطه الموال انفيني لهنا هكا يعني على قد ما انا باش نقرب هكا كيما نقولوا على قد ما نقرب انا للزيرو هكا على قد ما باش نقرب للزيرو على قد ما الكورب نتاعي هابطه اللوطه صحيح ولا هاي قاعد نقرب للزيرو سوف كو الكورب نتاعي هابطه اللوطه وين باش تهبط الموال انفيني دونك ليميت lorsque x tend vers 0 moins 0 plus سامحني de ln de x égale moins l'infini. نرجعوا لبلوس l'infini لهنا. لاحظ اللي أنا عندي une branche parabolique de direction OI هاك تحسها presque parallèle للأكس OI. Donc automatiquement لهنا كنت تفكروا كي نعملوا limite lorsque x tend vers plus l'infini. En général كنا نكتبوا f de x sur x كنا نقولوا لهنا égal 0. Sauf que المرة هذه أنا مش باش نخدم f de x أنا باش نخدم ln de x. يعني ln de x admet une branche parabolique de direction oui donc ln de x sur x la limite نتاعها في البلس l'infini sera égale 0 باهي نمشيو للليميت اللي من بعد الليميت اللي من بعد en fait هي مش ليميت اكثر منها étude de dérivabilité يعني étude de dérivabilité de ln de x en 1 باهي احنا قلنا نعرفوا ما تنساش اللي ln de 1 قلنا ايجال 0 صحيح ولا دونك كي باش نعمل ليميت lorsque x tend vers 1 ولهنا كيما كنا قبل f de x moins f de 1 sur x moins 1 دونك جوست باش نحطوا ln de x ln de x moins ln de 1 sur شكون sur x moins 1 هذايا باش تكون elle est égale à la limite lorsque x tend vers 1 de ln de x sur x moins 1 متفقين ولا هذا ايش معناها انا نعرف اللي ln de x قلنا elle est dérivable sur 0 plus l'infini donc en particulier elle est dérivable en 1 donc لهنا هذا c'est ln de x c'est ln de 1 prime c'est le nombre dérivé de ln en 1 باهي وهذا en fait بحكم اللي ln de x est dérivable sur 0 plus l'infini donc elle est dérivable en 1 هذا حرفيا c'est le nombre dérivé نتاع الفونكسيون ln en 1 donc bon, je vais oser écrire ça, mais c'est la dérivée de la fonction ln de x en 1. Alors, mathématiquement, l'idée ما تتحطش خاطر نعرفوا لي ln de 1 c'est une constante, sauf que هنا قاعد نتعامل على اساس الفونكسيون ln de x, c'est bon. Or, كي عملنا ln prime de x قبيليك شو قلنا c'est égal à combien c'est égal à 1 sur x راني نعاود نقول راني نتعامل معاه على اساس une fonction c'est équivalent à شكون يعني وقتها ln prime de 1 باش نعوض الاكس هذايا بال1 باش تولي 1 sur 1 اللي هي ايجال 1 ولهنا شو ولا عندي ولات عندي limite lorsque x tend vers 1 de ln de x sur x moins 1 ايجال قداش اللي احنا لقيناه هذا قداش c'est 1 واضح تويكا باش نكملوا نوتر ليست دي ليميت يوزوال باش نكملوهم باش من بعد انت تولي تخدم بهم اوتوماتيكمون من غير ما تقعد ديمونطري فيهم خاطر ما تسحقش تعمل لهم ديمونستراسيون جوست تحطهم حطان اللي هي اول حاجه ليميت لوسكو اكس تون فيغ بلس لانفيني قبيليك اش قلنا احنا قبيليك قلنا دو ln de x sur x égale 0 هكا ولا en fait هذايا تنجم تحط n'importe quelle puissance entière الفوق وتزيدها n'importe quelle puissance entière اللوطه وتقعد عندنا نفس الريزولتا دونك لهنا limite lorsque x tend vers plus l'infini de ln de x à la puissance n sur x à la puissance m c'est égal à 0 وين n و m entier non nul يعني appartiennent à n étoile مازالونا دو ليميت لازمنا نعرفوهم ليميت منهم سي استنتاج من ليميت الاولى ليميت الاولى اللي هي ليميت lorsque x tend vers 0 plus de x ln de x c'est égal à 0 لهنا هذيا كالعاده قلت لك راه ما تستحقش حتى ديمونطريها تزيدني انا ليميت اخرى اللي ليميت lorsque x tend vers 0 plus وكيما كنت كاتب توا x ln de x باش نزيد الاولى à la puissance n'importe quelle puissance donc je vais mettre ici n ولهنا كيف à la puissance m donc لهنا هذيا كيف باش تكون عندها نفس الليميت تقبيليك اللي هي ايجال 0 تويكا باش نعملو quelques propriétés algébriques en fait logarithme népérien عنده راهو ses propres manipulations باهي اول حاجه لازم ناخذ a appartient à r étoile b r étoile plus سامحوني b appartient à r étoile plus ونقصد ربي باهي شوف معايا مليح ln de a fois b ln de a fois b راهي c'est ln de a plus ln de b
وفي جرتها هي ln de a à la puissance n هي n ln de a وعندك ln de a sur b راهي ln de a moins ln de b وعندك واحدة أخرى اللي هي ln de 1 sur a هي moins ln de a. به خلينا نحكيو شوية كلك رمارك لهنا في الحكاية هذية. به شوف معي مليح الكعبة الأخرى هذية ln de 1 sur a اللي هي moins ln de a. en fait كان نحاول نجيبها نجم نجيبها من اللي قبلها. اش معناها؟ يعني حسب القاعدة هذية سي ln de 1 moins ln de a. صحيح ولا لا؟ sauf que ما تنساش ln de 1 c'est égal à 0 donc ça fait 0 moins ln de b moins ln de a لهنا وتولينا في الاخر moins ln de a. به حاجه اخرى مهمه برشا وحطوا في بالك اللي اللوغاريتم نيبيريان هذوما لي مانيبيولاسيون هذوما ما همش جدد علينا مش اول مره نخدموهم. علاش؟ خاطر كانت تفكروا شويه في الكومبلكس. باهي وقت اللي نعملوا argument de z fois z prime ça congrue à argument de z plus argument de z prime modulo de pi. En fait, ce sont les mêmes manipulations. يعني حتى لهنا argument de z à la puissance n, ça congrue à شكون؟ c'est n argument de z modulo de pi. Ben, نجي نشوف z argument de z sur z prime. Ça congrue à شكون؟ c'est argument de z moins argument de z prime modulo de pi. حتى argument de 1 sur z هي شكون؟ c'est argument c'est moins سامحني argument de z modulo de pi. donc ce sont des manipulations اللي احنا عرضونا قبل juste الاسم نتاع الفونكسيون هو اللي يتبدل. فما كعبتين خليتهم مع بعضهم علاش؟ على خاطر ils sont assez liés. اول حاجه ln de racine de a ln de racine de a هذايا c'est 1 demi ln de a وعندك زادة ln de la racine pm de a راهي هي 1 sur p ln de a. les deux formules هذوما sont liées ببعضهم على الاخر. علاش؟ على خاطر الفورمول الاولى هذيا نتاع ln de racine de a en fait c'est un cas particulier من الثانيه وين البي نتاعي ايغال 2 خاطر racine carré de a c'est racine deuxième en fait كانت نتحب تقول de a. une petite remarque مهمه لهنا راهو فما ان ريال نوتي او العدد هذايا راهو نعرفوه من الدرس اللي جاي اللي هو نورمالمون ليكسبونونسيال مي العدد هذايا مهم برشا باش نجمو نكملوا الدرس نتاعنا. en fait الاو هو عدد محصور بين 2.718 و 2.719. الاو هذايا شنو يعمل en fait؟ الاو هذايا هو عدد كي نحطوه في وسط الاو نتحصل على 1. ça sous-entend لهنا شنو هي ln de e égale 1. وهنا يولي عندي معلومة مهمة برشا هي انه كي ناخذ انا ln de e على puissance n حسب الفورمول قبيليكا n تهبط اللوطة تولي n ln de e بحكم اللي ln de e هذايا ايجال 1 n fois 1 ايجال n دونك لهنا نتحصل على n. اول étape باش نعمل un petit théorème. به théorème هذا ايش يقول لك؟ يقول لك soit u une fonction soit u une fonction qui est dérivable sur un intervalle i dérivable sur i. يعني انا اللي يهمني انه الفونكسيون تاعي هذه تكون dérivable sur un intervalle i. واكثر من كونه dérivable لازمني حاجه اخرى. كانت تتفكر قبيلي اللي في وسط اللوغ كان strictement positif. صحيح ولا؟ اللي في وسط اللوغ كان بين الزيرو بلس لانفيني والزيرو اوفير. دونك كيف مانيش باش نفزت لهنا الاو دو اكس باش ناخذوه تيل كو او دو اكس strictement positif. متفقين سي بديس ولا؟ نعم. باهي. alors شكون؟ la fonction x on lui associe ln de u de x. La fonction elle est dérivable sur i واكثر من هكاك احنا باش نرتحوكم من الفورمول تاع الكومبوزي اللي هي نورمالمون سي u prime de x fois dérivé de ln appliqué à u de x. لا ماكش باش تسحق تعملها مي il suffit انك تعمل عدد كسري وين الفوقاني تحط فيه الديريفي نتاع u واللوطاني تحط الاو بيدا. يعني à titre d'exemple نجم ناخذ انا مثلا f de x égale je sais pas par exemple ln de 2x plus 1.
احنا نعرفوا لهنا 2x plus 1 strictement positif يعني 2x اكبر من moins 1 يعني x اكبر من moins 1 demi. نجم نقول لهنا اللي x on lui associe هذيك f elle est dérivable وين sur 1 demi plus moins 1 demi sur moins 1 demi plus l'infini. واضح ولا مش واضح؟ واكثر من هكاك f prime de x هي شكون؟ ناخذ اللي في وسط اللوج. شكون اللي في وسط اللوج لهنا؟ شكون اللي في وسط اللوج؟ 2x plus 1. باش ناخذ 2x plus 1 كيما هو نعملو ديريفي ومن بعد شنو نعمل؟ نقسموه عليه هو نفسه. سي بون ولا؟ يعني ايش معناها؟ sur 2x plus 1 توا اللوطه ما نعملو حتى شيء. Dérivé de 2x c'est 2, dérivé de 1 c'est 0. Sur 2x plus 1. En fait, c'est bon, faites dérivé متاعي. Donc, لهنا aisément لقينا لقينا الديريفي متاع ln de u de x. Un deuxième théorème يحكي معانا نفس الدخلة. Soit u une fonction qui est dérivable sur un intervalle ouvert i tel que مرة هذه ما عادش ناخذ u de x strictement positif mais باش ناخذ u de x juste différent de 0. علاش différent de 0 على خاطر مرة هذه باش نحكيو على la fonction. alors la fonction شكون qui a tout x on lui associe bon خلينا نسميوها f qui a tout x on lui associe ln de la valeur absolue de u. توا نحط الفالور absolue en couleur بالطريقة هذه. la valeur absolue de شكون de u de x. متفقين ولا؟ donc لهنا ماهيش ln de u de x برك لا سي ln de la valeur absolue de u de x. باهي en fait الفونكسيون هذيا كيما اختها بالضبط قبيليك elle est dérivable. il suffit انها تكون différente de 0. علاش؟ على خاطر valeur absolue ديما يعطيني بوزيتيف donc كي نحيلو الزيرو تولي الفالور absolue باش يعطيني strictement positif. donc لهنا elle est dérivable sur i. واكثر من هكاك f' de x en fait c'est u' de x كيف sur u de x. donc حرفيا les deux formules عندهم نفس الديريفي. تويكا باش نخمو inversement donc على هيك باش نسحقوا نخدموا الكورولير هذايا. en fait on va prendre soit u une fonction qui est dérivable, une fonction qui est dérivable sur un intervalle i, sur un intervalle ouvert i. Ben, juste ما لازمكش تاخذوا juste واحد هكاكا tel que شكون tel que u de x بيدو كيما قبيلي بالضبط différent de 0. c'est bon là. alors automatiquement la fonction qui a tout x associe شكون u' de x sur u de x. واضح؟ لهنا لاحظ معايا مليح ناخذ فيها حاضره يعني الفوقاني هو الديريفي نتاع الوطاني حاضر. سي بون لي. الفونكسيون هذه اش بها؟ elle admet pour primitive elle admet pour primitive sur i bien sûr ما ننساش اللي انا نخدم في نفس الانترفال la fonction je sais pas مثلا خلينا نسميوها f مثلا qui a tout x on lui associe شكون يتاو البريميتيف نتاع الفونكسيون هذه سي ln de la valeur absolue. ميساج خلينا نعاودها كيما قبيليك الفالور absolue en couleur c'est ln de la valeur absolue de u de x. ما ننساش bien sûr ديما اي بريميتيف باش نعملها عندها plus une constante c qui appartient à r. donc لهنا ما ننساش انه كي تبدا عندي u' sur u حاضره كيما قبل وقت اللي كانت عندنا f' sur fn تبدا حاضره ونحاولوا نخدموا عليها تعطيني f 1 sur moins 1 plus 1 f à la puissance moins 1 plus 1. هنا كيف كي نلقى u' sur u automatiquement نخمم في ln de la valeur absolue de u. un dernier théorème ونكونوا كملنا الدرس نتاعنا. كي ناخذ انا x on lui associe ln de x ونخدم bien sûr ما تنساش x appartient à 0 plus l'infini. c'est bon allez une primitive ايش شكون هي؟ هنا البريميتيف تاع ln de x هي شكون؟ c'est x ln de x moins x. c'est bon allez donc انا هنا bien sûr ما ننساش plus c ou c appartient à r. هنا donc
نكون عرفت انه حتى ال ln de x عندها une primitive. ملي كنا احنا جوست قاعدين نحلوا في مشكله بتاع 1 sur x ما عندهاش primitive، نلقاو رواحنا اكتشفنا اللي حتى ال ln de x عندها une primitive اللي هي x ln de x moins x bien sûr sur l'intervalle 0 plus l'infini. هنا نكون وصلنا لاخر الدرس نتاعنا، ان شاء الله نشوفوكم في فيديوهات اخرى. et merci bien Sibédis. Merci beaucoup, monsieur.